ومش فارق معاك اللي بيحصل مع اخواتنا، ما تكملش الفيديو ده واقلب. وطالما كملت للسنه دي يبقى انت عايز تكمل الفيديو وبتحب اخواتنا. قبل ما نتكلم في اي حاجه لازم تشير الفيديو ده عشان يوصل لاي حد في مصر وبره مصر. ويا ريت لو في حد بيعرف يعمل مونتاج ياخد الفيديو يترجمه وينزله تاني. المهم نتكلم عن الناس اللي مش مقاطعه، الناس اللي بتقول هل الكنزه ديت هتفرق؟ يعني هل الكنزه اللي انا بشتريها دي هتفرق في المقاطعه؟ ما هو لما كل واحد فيكم يقول هل الكنزه دي هتفرق وده يقول هتفرق وده يقول هتفرق، يبقى كلنا مش هنقاطع وهنفضل زي ما احنا. طب ايه اللي بيحصل بقى لما احنا ما بنقاطعش؟ ايه اللي بيحصل كالاتي؟ ان ده بيشتري وده بيشتري وده بيشتري، كل واحد فيكم بيشتري فبتعملوا مبلغ، المبلغ ده بيروح للشركه والشركه دي بتدي نسبه للي داعم الشركه اللي هم مين؟ اللي ما يتسموا، فطبعا بياخدوا النسبه دي بيعملوا بيها ايه؟ بيشتروا بيها سلاح، السلاح ده انتوا طبعا عارفين بيروح فين. فيا ريت نقاطع بجد وناخد الموضوع جدي كده. انا مش هتموت لو ما شربتش فيا ريت ناخد الموضوع جدي شويه، الحوار مش هيأثر على نفسيتنا يعني. ولو عاوزين تعرفوا ايه المنتجات اللي لازم نقاطعها، ده جزء من الحاجات اللي لازم تقاطعها وده اجباري جدا. ولو عايز باقي المنتجات كلها اكتب كلمه مقاطع في الكومنتات وهنبعت لك كل الحاجه اللي لازم تقاطعها. ويا ريت اللي هيتبعت لك ده تاخده سكرين وتحط ستوري، مش هيخسر معاك اي حاجه. لو فارق معاك بجد اللي بيحصل مع اخواتنا لازم الفيديو ده يوصل.